Donc هذا المنيو نتاعنا وحضر كسكسي ليلة النص، يعني 66 كيف هاكا، فيه شوية زبيب، شوية حمص، الخضره، كسكسي بالطبيعة دياري. حضرنا سلايطه هيك فرشكه خفيفه، قصينا فيها شوية fromage gouda Mondor، زدناه jambon تاع مليحه، شربة هيك باللحم. تاع ليلة النص هذا هو منيو ما ينجم يكون كان تاع ليلة النص. عملنا كريمة تاع Vanoise، كرتيجات للطاجين، ها هو طاجين بالقوطة والسبناخ. Un petit concours pâtisserie La Seyne surtout financier، عجبني حلو برشا، original، يعمل 66 كيف financier هكا. Pâtisserie La Seyne تلقاو فيها حتى الدبلة، donc موجودة للي يحب ياخذ حاجة allégée، sans sucre، sans gluten، gluten free، free sugar، عليه pâtisserie La Seyne. Donc هاكا تبارك الله طاولة تعمل 66 كيف، منورة، فيها شوربة، فيها سلطة، فيها طاجين، فيها dessert، كريمة هيكا، هاي كريمة بنينة. ان شاء الله يعجبكم المنيو وشاهية طيب.